السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديدة. اليوم ان شاء الله جبت لكم شي افكار ديال الجلالب اللي بغات دير جلابة في هذا العيد. شي موديلات اللي رخاص في الخياطة. نهضر لكم على شي انواع الخياطة. ما تنسوش تدعمونا بجميل فيديو، تشتركوا في القناه اللي ما مشتركش فضلا وليس امرا. جزاكم الله خيرا. خليكم مع التصاور ديال الفيديو، نهضر لكم على شي جلالب. بالنسبه لهذا الموديل اللي كيبان لكم في الصوره، هذا الموديل، هاد السفيفه ولا هاد الزبقه هذه اللي في القدام، هذه غير كتباع، ماشي كتصايب فوق الثوب، هذه كتباع بوحدها وكتركب فوق جلابه. هذه سولت على الثمن ديالها، كدير 100 درهم. هاد الزواقه فيها ديال الصدر وفيها ديال الكمام. الزواقه كتجي بحال الا قلتي تخوافيل ولا كطرفيل ولا زواقه المعلم، فيها هذا الشكل هكا كما كتشوفوا في الصوره. كتركب كما قلت لكم بهذا الشكل هكا، وفيهم بزاف د الالوان. اي لون غتختاروه، واخا مختلف على اللون ديال الجلابه، ولا ديروا الديكرادي ديال اللون ديال الجلابه. يمكن تزيدوا العقيق، يمكن تزيدوا اي حاجه، ولا تخليوها هكاك سامبل احسن. انا سولت عليها كما قلت لكم 100 درهم. يمكن في شي بلاصه اخرى دير قل ولا اكثر. وبالنسبه للموديل اخر، كاين هاد الزواقات ديال كاترفيل ولا التخوافيل، كيجيو بهذا الشكل هكا، وكتختاروا اي زواقه بغيتوها ديروها في جلابه. كتجي بهذا الشكل هكا، اما ديروها في هكا فوق الكتاف طايحين، وفي الكمام وفي الصدر، وكدور على القب. يمكن ديروا غير شي حاجه خفيفه، يمكن ديروها باللوان بحال هكا. دابا خرج هذا الشيء الموضه هذا العام، من العام اللي فات، وكاين هذا الموديل هذا كيدار باللوان. هاد الزواقات كاترفيل ولا تخوافيل، ولكن من الاحسن ديروا كاترفيل، حيت كاترفيل كيكون شويه صحيح على التخوافيل. هو كيبرموا الخيط، وكيديروه في ديك الماكينه ديال كاترفيل. هذا راه كاين الفرق بين الطرز وكاترفيل. الطرز عاوتاني، الطرز الرباطي وهذا راه غالي. اما هاد الزواقات كاترفيل وهما رخاصين شويه، كطلع الجلابه رخيصه وانيقه في نفس الوقت. يمكن تخيطوها باللون واحد، يمكن تخيطوه بالالوان. يمكن تخلطوا الزواقات. كانوا شحال هادي كيديروا الزواقه وحده في الجلابه، اما دبانه اما الكوزه، اما المهم عنده كل زواقه عندها السميه ديالها. كدير في الجلابه شحال هادي كديروا واحد الزواقه اللي كدير في الجلابه. دابا كيخلطوا الزواقات، ممكن دير بزاف الزواقات في جلابه واحده، اشكال ديال الزواقات، وحتى في الالوان ممكن تخلط الالوان. بالنسبه اللي كتخيط، راه كتعرف كدير الجلابه يا اما طراسن اما الكابري، عاد كتديها لهذاك مول كاترفيل، وكتدي ليه الصابره، وتختار الزواقه اللي بغات. الزواقه على حسب فين بغات ديرها. يمكن ديرها في كما قلت لكم الصدر وفي الكمام. الزواقه الا كانت مشارجيه بزاف راه كيطلب لك الصابره كثيره، وكتطلع في الثمن شويه طالع. اما بالنسبه الا بغيتي غير شي حاجه خفيفه، الصبره ما كتكونش اصلا، الصبره رخيصه، كدير 2 ب5 دراهم. كما قلت لكم ما كتطلعش بزاف الثمن، كل واحد والثمن اللي كيقول. كاين اللي كيخدم هذيك الرقيق بزاف، ديك الزواقه رقيقه، وكاين اللي كيخدمها غليظه. كل وحده الثمن ديالها. كاين 100 درهم، 150، 80، على حسب الزواقه وعلى حسب هذا البريم اللي كيديروا اما الرقيق اما الغليظ. هاد الزواقه راه ماشي جديده. بالنسبه للجيل ديال دابا راه ماشي جديده، حنا عقلناها. ديك الساعه كدار باليد، الدبانه ودوك الزواقات كاملين كيداروا باليد، حدا السفيفه ولا برشمان. ديك الزواقه ماشي جديده. ومشات واحد الوقيته حتى في ديموضات، ومن بعد رجعت وقيله في التسعينات. عاوتاني كتدار في تكاشطو في الجلالب، ومن بعد عاوتاني ديموضات، ورجعت في واحد الوقيته ما عقلتش، والله ما عقلتش، ما بقاش الحال بزاف.
وكدار في نص الطوق ديك الزواقه الكبيره، وصافي مشات ديموضات. من بعد جا الطرز والعقيق. الطرز والعقيق غالي، الجلابه كتطلع غاليه بالطرز والعقيق، حيت الخيط ديال هذا ماشي بحال الطرز الرباطي. الرباطي واحد البوبينه كدير 15 درهم. الا بغيتي تشري بزاف د الالوان خاصك شحال غير الخيط. وعلى برا سميتو الخدمه كتدي جهد بزاف. الطرز الرباطي هادي بديل الطرز الرباطي اللي بغى يدير هادي حتى هي زوينه، خرجت الاموط هاد العام من العام اللي فات، وباقي حد الان كاينه في الموضه. بالنسبه لهذا غير الالوان اللي كيختلفوا، الزواقات حتى هما كيختلفوا، ولكن اللون بغيتي ديروا لون واحد مختلف على الجلابه، بغيتي ديروا الديكرادي ديال الجلابه، اللي بغى يدخل شي الوان اخرين بحال اللي عنده الزيف مزوق بحال هكا يدخل بزاف د الالوان. يمكن نفس الثمن بحال دخلتي الوان بحال ما دخلتيهمش. هادشي اللي قال لي انا، ولكن ما عرفت. اما بالنسبه للطرز الرباطي الا غتدخل اللوان كيكون الثمن مختلف على الا غدير لون واحد، حيت كيجي صعيب تبقى دائما تحيد الخيط ودير الخيط. المهم كيدي لها الوقت تاع الخيط اللي كتبدل اللون. وحتى في هذا في الخيط غالي. كنتمنى نفيدكم في هذا الفيديو. بالنسبه اللي ما كيميز بين الطرز وبين التخوافيل وكاترفيل، اليوم هضرت لكم على التسوقات ديال كاترفيل. اللي بغات دير جلابه كتقام عليها رخيصه، واخا ماشي بحال الطرز، ولكن حتى هذا كيتسمى الطرز، كيقولوا ليه الطرز، ولكن هو ماشي الطرز. هذا الماكينه ديالو بوحدو، وكاينه الماكينه الطرز الرباطي حتى هي بوحدها الشكل ديالها شكل اخر، وكاينه ديال الكمبيوتر حتى هي في شكل هي ديال الطرز الكمبيوتر داير بحال الطرز الرباطي، غير هو في شكل رقيق ماشي بحال الطرز الرباطي كيكون عامر وعاطي العين. كنتمنى نفيدكم في الفيديو ديال اليوم. الى اللقاء حتى الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله.